السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى الجزء المشترك علمي المسلك الدولي. دونك في هاد لا سيونس هادي غادي نشوفو واحد ليكزيرسيس في الدرس ديال لوغ دون ار. داكوغ، وهاد ليكزيرسيس باغمي لي زيكزيرسيس اللي تيكونوا في دوفوار سورفي. دونك نبغيكم شيرز اليف تتبعوا معايا ليكزيرسيس من البداية حتى النهاية إن شاء الله. Donc, نقرا عليكم l'exercice. Soit x appartient à R tel que la valeur absolue de x plus 3 sur 4 inférieure strictement à 1 sur 4. On pose, on a A l'expression ديالها, B l'expression ديالها. Première question. هاد l'écriture هادي تنقراها montrer que غير اختصار تنكتبها باختصار بهاد الشكل هذا. Montrer que x est compris entre moins 1 et 1 sur 2. Donc, je commence par la première question. Donc, montrons que quoi x il est compris entre moins 1 et moins 1 demi. Très bien. Donc انا باش نلقى لونكا هنا عندي لونكادرومون ديال x. دونك انا باش نوصل لهاد النتيجه هادي je peux commencer par ces données. Donc cette donnée donc غادي تساعدني ان شاء الله. Le fait que la valeur absolue de x plus 3 sur 4 inférieure strictement à 1 sur 4 هذا غادي يساعدني باش انني نوصل لهاد الريزولتا هادي. دونك شنو غادي نكتب هنايا؟ on a la valeur absolue de x plus 3 sur 4 inférieure strictement à 1 sur 4. d'accord. هاد la valeur absolue عندي صغر من un nombre positif. ملي تيكون هنا واحد nombre positif هاد ليكريتور اللي بغينا نكتبوها سون فالور ابسولي اللي بغينا نكتبوها بلا فالور ابسولي كنطبقوا هاد القاعده هادي. نكتب انا لا فالور ابسولي ديال اكس صغر من ار افيك ار بوزيتيف. الا بغيت تحيد لا فالور ابسولي تتولي هاد ليكريتور هادي كوم سا اكس كومبري اونتر ار اي لوبوزي ديال ار اللي هو موان ار. دونك هادي قاعده نعقل عليها مزيان. داكوغ، ملي تكون عندي لا فالور ابسولي ديال اكس صغر من واحد نومبر بوزيتيف. هنا ار هنا راه هو واحد الاربعة، اكس عندي تما راه هي هاد ليكسبريسيون. دونك اكس راه ممكن تكون اكسبريسيون. داكوغ، دونك شنو يولي عندي هنايا؟ اون ا الوغ شنو يولي عندي؟ اكس بلس 3 سور 4 il est compris entre moins 1 sur 4 et 1 sur 4. باغ لا سويت باش تبقى عندي نلقى غير لونكادرمون ديال اكس، يعني باش تبقى عندي غير اكس هنا لداخل غنتخلص من هاد 3 سور 4. كان درت نتخلص منها ندير موان 3 سور 4، نقص هنا 3 سور 4 هنا 3 سور 4. واش يولي عندي هنايا داخل x plus 3 sur 4 moins 3 sur 4. De même façon هنايا كنقص نفس العدد 1 sur 4 moins 3 sur 4. وهنايا عاوتاني moins 1 sur 4 moins 3 sur 4. Très bien. هادي مشات مع هادي تبقى لي غير x. وهنا شيولي عندي 1 sur 4 moins 3 sur 4 c'est moins 2 sur 4. وهنا إلا احتفظنا بالمقام moins 1 moins 3 c'est moins 4. Par simplification, moins 4 sur 4 c'est moins 1. هنا عندنا x. و par simplification هنا واحد جوج تختزل مع جوج تبقى ليا غير moins 1 sur 2. دونك أنا وصلت للجواب ديالي. المطلوب مني هو هذا أنا وصلت ليه. داكوغ، غادي نمشي دابا للدوزيام كيسيون. شنو عندي في الدوزيام كيسيون؟ Montrer que A il est compris entre moins 4 sur 5 et moins 1 sur 4. A شنو هي هاد ليكسبريسيون. دونك انا خصني نمشي نبين نلقى لونكادرومون ديال هاد ليكسبريسيون. نلقى هاد ليكسبريسيون هادي راه compris entre moins 4 sur 5 et moins 1 sur 4. هاد ليكسبريسيون شنو فيها؟ فيها اكس. وانا يلاه في الكيسيون لقيت لونكادرومون ديال اكس. دونك يمكن لي نطالق من هاد لونكادرومون ديال اكس باش نوصل لونكادرومون ديال هاد الفراكسيون اللي هي ديال ا. داكوغ، دونك شنو نجي نكتب هنايا؟ montrant que A il est compris entre moins 4 sur 5 et moins 1 sur 4. D'après question 1, on a x il est compris entre moins 1 et moins 1 demi. D'accord. Alors غادي نحاول انكادري هادي باش نانكادري واحد الفراكسيون. عندنا واحد القاعده تنتبعوها. بغيت نانكادري بصفه عامه ا سور بي.
شنو تنمشي ندير؟ كاين هاد ا سور بي راه هي ا فوا ان سور بي، هي ا فوا لانفيرس ديال بي اللي هو ان سور بي. هادشي شفتو ميم في الكوليج. دونك باش نونكادري هاد الفراكسيون خصني نمشي نونكادري هاد ا اللي هي النيميراتور، وكنمشي نونكادري لانفيرس ديال هاد الدينوميناتور اللي هو ان سور بي. اذا انا خصني نمشي نونكادري اكس عندي، وخصني نمشي نونكادري لانفيرس ديال هاد المقام اللي هو واحد على اكس او كاري بلس ان. دونك شنو نجي نكتب هنايا؟ نمشي نونكادري هاد قلنا هادي عندي محتاج ليها لونكادرمون ديال النيميراتور. الدينوميناتور خصني نمشي نقلب على لونكادرمون ديال لانفيرس ديال الدينوميناتور اللي هو واحد على اكس او كاري زائد واحد. دونك بمعنى هاديك اكس على اكس او كاري زائد واحد في الحقيقة اللي جيت نكتبها كومسا راه هي اكس في لانفيرس هاد اللي هو واحد على اكس او كاري زائد واحد. اذا خاصني لونكادرمون ديال اكس وخاصني لونكادرمون ديال هادي، ومن بعد انا تنستنتج لونكادرمون ديال البرودوي. غير هو في البرودوي الله يرضي عليكم، وهادي امور كنتو تعرفوها شحال هادي، انه ملي نبغي ندير البرودوي ديال لي زونكادرمون ديال هادو بجوج، خاص في هاد لونكادرمون ديال اكس هاد لي بون ضروري خصهم يكونوا بوزيتيف، وفي لونكادرمون ديال واحد على اكس وكاري زائد واحد خاص ضروري حتى هادو لي بون ديالها يكونوا بوزيتيف. دونك نبدا ب اكس كنلاحظ لي بون كي دايرين نيجاتيف. دونك اول حاجه نقوم بها هاد لي بون خص تبدل لو سين ديالهم. شنو نجي ندير؟ نضرب في موان زان، هنا في موان زان، هنا في موان زان، هنا في موان زان. ملي تنضرب في موان زان هاد لوغدر فا شونجي. حنا شنو نديرو؟ نضرب اكس في موان زان تولي موان اكس. مي ملي هاد موان زان ملي نضربها في موان زان، اولي باش نكتب الريزولتا ديالها تنكتبو في هاد الجهه لانه تيتبدلو البلايص، تولي ان و موان زان دومي في موان زان راه هي ان دومي. دابا لي بون كيولو هاد لي بون ولاو بوزيتيف. دابا مزيان غادي نمشي دابا نونكادري هاد الفراكسيون، خاص لي بون ديالها تما يكونوا بوزيتيف، الا كانوا نيجاتيف خاص نرجعو بوزيتيف. تري بيان. دونك اي اون غادي نونكادري اكس او كاري. انا ديجا اكس عندي هي كومبري اونتر موان 1 و موان 1 دومي. الا بغيت نونكادري اكس او كاري شنو تندير؟ الا بغيتي ديريكتومون تحط الريزولتا بويسكو هادو نيجاتيف، هاد موان 1 او كاري ما تنكتبهاش هنا، تنكتبها في هاد الجهه لانه لوغدر فا شونجي. وهاد موان 1 دومي او كاري عوض نكتبها هنا تنكتبها في هاد الجهه. داكوغ؟ تولي موان 1 دومي او كاري. اما كون كانوا هادو بجوج بوزيتيف بحال مثلا الا عندي ا محصوره بين 3 و 4 وبغيت انا ا او كاري، كنمشي نرفع هادي او كاري هي شحال 9 وهادي او كاري 16، كل حاجه بقات في بلاصه. مي الا كانوا هادو نيجاتيف بحال هنا هادو نيجاتيف وانا بغيت لونكادرمون ديال اكس او كاري، هاد موان 1 او كاري ما تنكتبهاش هنا، كنكتبها في هاد البلاصه هادي بحال هنايا. باغي انا اكس او كاري. داكوغ؟ دونك ناخد هادي او كاري نكتبها هنا، نكتبها هنا. اولا نقدر نخدم بيه هادي نشد هادي بحال دابا هنايا، نرفع هادي او كاري وهادي او كاري وهادي. ملي نرفع او كاري هاد المواد حيد مع لو كاري، لانه لو كاري راه بيغ تبقى غير اكس او كاري. واحد على جوج او كاري تا هي اللي حسبناها تعطينا نفس النتيجه ديال هادي. دونك تيبقى لك الاختيار. انا غادي نمشي هنايا عندي اكس محصوره بين ناقص واحد وناقص واحد جوج، هادي ناقص واحد او كاري ما نكتبهاش هنا، نكتبها هنايا، وهادي او كاري نكتبها في هاد الشيء. مزيان. هنا شحال تولي عندها؟ تولي عندي 1 سور 4. علاش موحد؟ لان الاس هنايا عدد زوجي. داكوغ؟ صغار من اكس او كاري وناقص واحد او كاري سي 1. مزيان. من بعد اكس او كاري زائد واحد، نضيف هنا واحد هنا واحد هنا واحد. دونك شحال تولي عندي؟ واحد على 4 زائد واحد، هنا اكس او كاري زائد واحد، وهنا واحد زائد واحد. هادي اللي درنا توحيد المقام حسبنا مزيان غتولي 4 على 4. دونك غتولي عندي 5 على 4. اكس او كاري زائد واحد هنا جوج. داكوغ؟ غنديرو لانفيرس. ملي تندير لانفيرس تيتبدلو هاد لي بلاص، ندير لانفيرس ديال هادي وديال هادي وديال هادي. لانفيرس ديال هادي تيتكتب هنايا 4 سور 5، ولانفيرس ديال هادي تيتكتب هنايا 1 سور 2. دابا شولي عندي؟ شوف كتنقلب على لونكادرمون ديال اكس يعني كتبتها. وعلاش ما نوقفش هنا؟ لانه لاحظت ان هاد لي بون كي دايرين نيجاتيف. دونك جيت لهادي، جيت انه ضربت في موان زا باش يولوا لي بون بوزيتيف. بعد مشيت قلبت على لونكادرمون ديال 1 سور اكس او كار بلس 1 لقيت لي بون. دونك مزيان. دونك نسمي هادي علاقه واحد، هادي ريلاسيون 2 1 et 2 on déduit que نكتبها on déduit que. غادي نضرب دابا هادي
في هادي وهادي في هادي وهادي في هادي. دونك شنو يولي عندي؟ واحد على جوج في واحد على جوج موان إكس في هادي هاي موان إكس في أن سور إكس أو كاري بلوس أن، وعاوتاني أن في كاتر في كاتر سور سانك. هاد لو أن فات كاتر سور سانك. داكوغ هادي إلا حسبناها تولي موان إكس على إكس أو كاري بلوس أن. علاش؟ النيميراتور في النيميراتور والدينوميراتور في الدينوميراتور. حنا بحال عندنا موان إكس سور أن. 1 fois 1 c'est 1 et 2 fois 2 c'est 4. D'accord? On est 1 fois 4 c'est 4 sur 5. هاد moins x sur x au carré plus 1 حنا بالنسبة ل a إلا جينا نشوفو a عندنا هي x sur x au carré plus 1. ما عنديش موان هنايا. دونك هاد الموان اللي عندي هنايا خصني نتخلص منها. نضرب هنا في موان زان وهنا في موان زان وهنا في موان زان. لوردر فا شونجي. دونك شنو يولي عندي هنايا؟ ما عنديش فين نكتبها هنا. دونك كنجي نكتبها هنا. دونك كتولي عندي هنا هادي إلا ضربنا في موان زان تولي x sur x au carré plus 1. وهادي إلا ضربنا في موان زان تكتب في الجهة الأخرى تولي موان زان سور 4 هنا في هاد البلاصة. وهادي في موان زان تكتب في الجهة الأخرى موان 4 سور 5. هادي شنو هادي؟ راه هي أ دابخي لي دوني. وهادي موان 4 سور 5 وهنا موان زان سور 4. تنشوفو واش هي الريزولتا لي طالبين مني. فريمون شوفو معايا مزيان. أ لقيناها كومبري أونتخ موان 4 سور 5 موان زان سور 4. نفس الريزولتا لي عندي هنايا. A compris entre moins 4 sur 5, moins 1 sur 4. D'accord? Très bien. Maintenant, je passe à la question 3. Question 3, je nous fais. Il est déduire que moins 21 sur 40 est une valeur approchée de A à la précision. Je te dis par définition. Nous allons dire A valeur approchée de X à la précision مثلا R. تعني أنه هاد لا فالور أبسولو ديال إكس موا أ صغر أو يساوي إغ. ونقدرو كاع نديرو حتى ستريكت مكاينش مشكل. هاد الجملة هادي تتعني هاد ليكريتور هادي. دونك أنا ملي تيقولي ديدويغ كو هادي إيت أون فالور أبروشي دو أ باغ ديفينيسيون شنو تتعني؟ خاصني نوصل لهاد الغولاسيون هادي. أن لا فالور أبسولو ديال أ موان هاد العدد لي هو موان 21 سور 40 لي موان مع الموان تولي بلوس ياك. شنو خاص يكون؟ خاص يكون هادشي صغار من بريسيزيون لي هي 11 سور 40. إلا وصلت لهاد الريزولتا هادي راني جاوبت على لا كيسيون. وهاد الموان مع هاد الموان راه هي بلوس. صافي دير أن هادي في الحقيقة راه هي هادي أ بلوس 21 سور 40 صغار من 11 سور 40. وأنا خاصني نمشي نمونطري هادي. إلا مونطريت هادي راني جاوبت على لا كيسيون. حتى إلا مونطريت هادي راه هي هادي. وإلا وصلت هنا شنو يمكن لي نقول؟ يمكن لي نقول أن هاد العدد est une valeur approchée de A à la précision 11 sur 40. هادشي par définition هادشي عندنا. دونك شنو غادي ندير؟ أنا ديجا عندي هنا تلاحظ في الداخل ديال هاد لافالابسيون عندي أ و أ عندي لونكادرومون ديالها. دونك ننطلق من لونكادرومون ديال أ. دونك شنو نجي نكتب؟ أون أ هادي في كيسيون 3. أون أ il est compris entre moins 4 et 5 et moins 1 sur 4. D'accord? Et par la suite j'ajoute 21 sur 40. نضيف هنا 21 على 40 21 دونك ناقص 4 على 5 زايد 21 على 40. هنا أ زايد 21 على 40. هنا عاوتاني ناقص 1 على 4 زايد 21 على 40. داكوغ. غادي نمشي نحسب هادشي. هنا 40 40 راه هي الميلتيبل ديال 5. دونك 5 فوا 8 تعطينا 40. نضرب هنا فوا 8 وهنا فوا 8. الفوق إلا ضربت فوا 8 تولي موان 32 سور 40. وهاد الفراكسيون الثانية نخلوها ياك. هنا عندي أ بلوس 21 سور 40. دو ميم فاسون هنا 4 فوا 10 حتى هادي نضربها فوا 10 تولي موان 10 سور 40 بلوس 21 سور 40. غتولي عندي أ بلوس 21 سور 40. داكوغ. غنحسب هادشي هنايا. شحال يولي عندي هنايا؟ سي موان 11 موان 11 سور 40. وإلا حسبت هنايا عندي هنا 40 تولي عندنا 11 جو كخوا سي 11. هاد ليكريتور واش تتفكرنا؟ هادي تتفكرني واحد القاعدة اللي عندي في الكور هنا إكس محصورة بين موان إغ و إغ. هاد ليكريتور نقدر نكتبها en utilisant la valeur absolue أن la valeur absolue ديال إكس inférieure strictement à إغ. هاد ليكريتور راه هي هادي. دونك يمكن لي هادي نجي نكتبها
la valeur absolue de 1 plus 21 sur 40 على صغر من 11 sur 40. D'accord. وهنا هاد l'écriture راه هي هادي اللي نقدر نكتبها انا على هاد الشكل. نقدر نجي نقول دو فوالا هاد الكتابة نقدر ندير لها ا موان 21 sur 40. هاد الموان مع الموان راه سي بلوس صغار من 11 sur 40. ودابا شنو نقول دونك هاد العدد اللي هو موان 21 sur 40 est une valeur approchée. تكتبها كاملة هنا باختصار. valeur approchée de à la précision 11 sur 40 ولا تنقولوا à 11 sur 40 près. à la précision à la précision 11 sur 40. Ou تنكون جاوبت على la question. Voilà, donc c'est terminé pour cette vidéo et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.